السلام عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم ديما عند الحاج جيبوها. تحياتي لكم، ديما جديد ان شاء الله بحول الله، وفي نفس الوقت النصائح اللي كتهم المطابخ العصرية، وديما الجديد لا في اي حاجة produit دخل ولا شي تغيير، ديما معكم ان شاء الله بحول الله. اللي بغى يصاوب شي كوزينه يعرف راسو شنو غادي يصاوب، ويعرف راسو شنو ال produit غادي يدير، اشنو ما غيديرش باش ما يخسرش الفلوس ديالو. كما كتلاحظوا النصائح ديال المطابخ العصرية بالضاله، راه حطينا la vidéo ديالو يستافدوا فيها الناس المتتبعين كاملين، واللي دخل ما ينساش الاشتراك والتعليق باش يوصلوا الجديد. نتمنى لكم الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله بحول الله، وتحياتي للجاليه المغربية خارج الوطن وداخل الوطن، تحياتي لكم كاملين. نبداو ان شاء الله بحول الله، نبداو بهذا ال colonne هذا، نتمنى الى الاعجاب ديالكم هذا ال colonne هذا به حطيناه à côté ديال الثلاجة باش تستغلوا الجميع يعني الحوايج اللي كيتحطوا فيه. هذا ديال فوق الثلاجة، بطبيعة الحال les poignées intégrées noir هما bonne qualité. متنساوش هادي حتى هي، متنساوش هادي حتى هي. بالنسبة للمعالق اللي بغا يحط المعلقات ديالو والمسائل ديالو، كما كتعرفوا l'espace اللي كيكون ما بين ال four وما بين ال four والجوره، كنحاولوا نستغلوا هاد البلاصة هادي بلاصة ال four. جينا لهاد ال mécanisme ديال le coin عاوتاني كما كتلاحظوا، ال mécanisme حتى هو تحط فيه بغيتي طلع الفوق هكا. جينا لهنا درنا la machine، وهنا درنا l'évier. L'évier جا في la ligne. غير واحد النقطة مهمة باش تعرفوها مزيانة في هذا l'évier هذا، أنه غادي نوريكم شي حوايج مديرين فيه، أنه داخل فيه l'évier، داخله فيه la poubelle، وفي نفس الوقت في la ligne ديالو و les machines à côté. كما كتلاحظوها la poubelle ها هي، الروبيني كما كتلاحظوا noir absolu في الرخام كما كتشوفوا ديالو. هنا درنا les produits ديال les machines، نتمنى الاعجاب ديالكم كاملين. النقطة اللي مهمة هي اللي بغيت نقول لكم، جوج سنتيم ما بغيتش نسمح فيها، جوج سنتيم ولا 4 سنتيم ما بغيتش نسمح فيها. علاش؟ باش ناخذ العبارات اللي بغيت لا في l'évier ولا في اي حاجة. اجيو تشوفوا واحد النقطة مهمة درتها وما سمحتش في جوج سنتيم. الا طليتو la côté هنا، الا طلعتي la côté هنايا كما كتشوف هذا ال côté هذا، l'évier جبناه à fleur في الهبوط ديالو، ودخلنا الغرق ديال l'évier دخلناه في les côtés، حاولنا نحفروا ليه باش يجينا هذا العبار ديال 55 يجينا، ودرناه من deux côtés وحاولنا باش ندخلوا هاد العبار ديال 55. علاش؟ حيت هذا l'évier وزوين وكبير وبغينا نخدموه، اضطرينا انه les dimensions ما عندناش فين غادي نزيدو، اضطرينا نخدموها بهاد الطريقة هذا. La machine هنا، la machine هنا، و meuble هنا ديال 50 سنتيم، من القاع فيه 50 سنتيم، من الفوق فيه 55. حاولنا نخدموه بهاد الطريقة هذه. نتمنى هاد الفكرة هذه تفهموها مزيان. بالنسبة للفوق كما كتلاحظوا بلاصة la hotte، ومن قسمناه درنا ليه جوج كيفاش كما كتشوفوا كما كتلاحظوا جوج كيفاش بحال ليكم هادو. ما تنساوش الاشتراك والتعليق باش يوصلكم الجديد ان شاء الله بحول الله. تحياتي لكم جميعا وحياكم الله.